الجماعة راهم يشاهدوا فينا، والناس اللي تشاهد فينا داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جينا نتكلموا على الفريق الوطني الجزائري. بالك درت هذا ال drapeau، درت هذا التريكو، بالك نفكر الصحفيين. هذه هي الولاية تاع 2010، علام الجزائر، رقم 9، باش نفكر الجزائريين ونفكر الصحافة. النهار اللي روحتو عند غزال، راكم عاقلين عليها، روحتو عند غزال. حنا غير جينا نتكلموا، بصح غادي نتكلموا على المفيد، على الفريق الوطني الجزائري، على المقابلة تاع غدوه ان شاء الله contre السينيغال، زيمبابوي مع تونس. حنا اليوم نتمناو من الصحافة يسكتوا غير 24 ساعة برك، سكتوا 24 ساعة برك ننجحوا، والله لا نجحنا. سكتوا 24 ساعة برك. حنا شفنا اليوم مدير صحفي عيب، صحفي دار ندوه، دار في الندوة تاع الصحافة مع المدرب تاع السينيغال، تروح تجبد له نتايا تقول له 2001 عاوناكم، دار هاك ولا يضحك مع صاحب هذاك l'entraîneur تاع مساعد المدرب هذا. كي هنا كان لعاب، مشى قاعد في البلاطوات يحل ينبح، دار ضحك مع صاحبو وشاف في الصحافي قال له 2015 فين ربحتونا نتوما، قال له 2015 فين ربحتونا، انت اش دخلك تروح تقول له 2001؟ تما كاع اللي ربحنا وحنا عاوناهم على اللي خلاونا. تما دخل الشك في نفوس الجزائريين، دخلوا الشك في نفوس الجزائريين بلي كيما نربحوا تقولوا partie مخدوعه، نتاليميناو على ما تربحش، ما نلعبوش على ما تلعبش. بزاف عليكم، على بالك بزاف. وقلت لكم الشيطان راح، الشيطان كون الناس هنا خلاهم والشيطان راح. نتمنى السكتور 24 ساعة، 24 ساعة برك. ما تري يتكلم يجيب لك، ما انت عندك ديبلوم، انت هذوك les diplômes على بالك باللي ناس، يعني الحمد لله يا ربي رجال كاين الحمد لله، هذه مشيئة الله، رجال يبغونا وصابوا كلامنا صح. ديبلوم اللي عندك، ما عندكش شهادة، عندك شهادة، عطاوك شهادة. نهار في فرنسا بغاو يديروا مؤتمر تاع مدربين، روحت انت عطاوك شهادة، شهادة حضور برك، ماشي مدرب، شهادة حضور. انت الشهادات اللي عندك شهادة حضور، وانت مي دربت في قطر، قطر كانت هذاك عند هذاك وين قلعوه في الاحتراف، كان مازالوا ما داروش قوانين. روح دروك درب في قطر بديك les diplômes تاعك، عندك les diplômes روح درب. بورتيغال عطاوك les minimes وقيلا ما عطاوك، قالوا لك اقرا، صابوك ما نجمش تقرا، طردوك فانيك، وانت عندك les diplômes supérieurs، diplôme تاعك تاع supérieur. انت روحت هذاك الديبلوم اللي جبتهم ديك خطره، normalement زيد عاود محمد شيخي، راني نقول له قول له عاود يجيب لك دوك les diplômes، اقراهم ووريهم للشعب، نوض ودخلهم في الكاميرا وشوفهم شتو لا شهادة حضور في مؤتمر المدربين، طاوك شهادة حضور ماشي طاوك ديبلوم باش تروح تدرب. جوج تغلطوا الناس، نتوما غالطين باغيين تغلطوا ناس. تتكلم تقول لهم باللي المحلي احسن من المحترف، ورينا ستاد اللي شافتك الكاميرا فيه، ورينا ستاد كاين فاوت، كاين زيوي، كاين تاع الحراش، كاين لابسيه تاع الساجويي، كاين بولوغين، كاين الفاوت. ورينا ستاد اللي شافوك تتفرج فيه وتحل وتشوف وتتبع في اللاعب المحلي، mais راك تتكلم على اللاعب المحلي. كاين قسنطينه، كاين وين روحت؟ وين روحت؟ ورينا stade mais تتكلم على المحليين، اللعابه المحليين، ورينا وين راك تتفرج. راك تروح للملاعب الجزائرية وتقعد في الستاد وتتفرج، تتفرج على les parties، ما شناكش، ما شناكش على بالك كيف تتكلم على اللاعب المحلي. خلي الناس الاختصاص، خلي وهبي ميهوبي، خلي العربي الحارس اللي كان تاع الفريق الوطني، خلي مرسقان، خلي عماني، خلي هذو الناس هما يتكلموا على المحلي، انت ما تتكلمش على المحلي. من ناد نطلب محمد شيخي يجيب لنا من ناد ويعطينا المستوى تاع اللاعب المحلي. انا على بالي من ناد مع من نهضر واش تهدر، مع صحابه هدر. قال لهم اقسم بالله ما كان واحد ينفع في الفريق الوطني، كاع المحليين. قال ما كاش واحد ينفع في الفريق الوطني. هذه كلمة قالها مناد نهار اللي كانوا في مركز سيدي موسى مع واحد المدربين من الجهة الغربية، خبروني قالوا له كيف حبست وانت منا ومنا وغريب كان عاطيك كلش كيف. قال لهم ما طقش نخدم مع اللعاب هذو المحليين، قال لهم والله واحد ما يصلح، يصلحوا يدوا الدراهم وصايق. هذه مناد قالها المدرب منا من الجهة الغربية تاعنا، منا اللي نعرفوهم حنايا ويعرفونا. اقسم بالله لا مناد قالها لفلان، قالها لواحد ما نجبدوش اسمه، هو راه مشكور وامن فيا، قالها لي ما نجبدوهاش. حنا نتمناو غدوه ان شاء الله الفوز، بصح الفوز ما راش في يدينا، الفوز راه في يد الزيمبابوي. الزيمبابوي ماشي حنا قلناها، الاذاعة الجزائرية الرسمية قناة الهداف سربت الخطة وسربت التشكيلة للغابون بيومين قبل المقابلة، والمحللين تاعنا تاع الهداف سربوا للتوانسه اخطر لاعبين وهو محرز وابراهيمي، سربوا لهم قال لهم هاكي ديروا باش تقدموا من ال centre وما نطلعوش. وقالها tellement كاين اللي قلبو كحل يهدر ما يفيقش، قال لهم ال centre والله ما يطلعوه، لو كان تقلبوا لنا محرز وابراهيمي والله ال centre ما نفوتوه. ابراهيمي لو كان جا ابراهيمي لو كان جا ال neuf معاه ولعاب كيما هني ولا غازال و neuf يكون très rapide، نربحوا اي فريق. نهار الالمان كو كان غير غيلاس كنا نربحوا اي الالمان، كنا نكملوا معاه في 90 دقيقة اداء ونتيجة. بصح لعب سليماني اللي انسان اللي المستوى تاعو محدود، حنا ما نكرهوش يا سليماني. راك شكيت لواحد مناصر في الكابون وذاك المناصر راه اتصل بيا، والله غالب ما نكرهكش، بصح شتي انا هادي والله غالب يا سليماني، والله غالب ربي شاهد. انت انسان الا راك طيب ومليح، بصح في l'équipe nationale ما راكش مليح، غادي نقولها لك ما راكش مليح. درت ال clan، دابت صحابك، ما بغيتش تخرج، فرضت روحك في الليستا تاع 11 joueur اللي لعبوا contre تونس، فرضت روحك ذراع، ناس حشمت، الناس اللي ما بغاش دير مشاكل قالوا احنا نلعبوا ما نديروش مشاكل، انت فرضت روحك. اما لا، وقت الرحيل تاعك هذه بداية النهاية تاعك في الفريق الوطني الجزائري. اخرج من ابواب، من الباب الكبير، من اوسع الابواب اخرج، ما تخرج، ما تقولش تخرج من الثقة، خرج من الباب. ما نقولوش سليماني خسر سليماني، نبقاو نقولوا سليماني qualifié الجزائر، ننساو مبولحي وننساو الرجالة اللي كافحت في الروس ونقولوا غير سليماني qualifié. خاطر علاه حنا شلنا بلومي، شلنا بن صوله، شلنا سرار، شلنا مايدي تاع تير، شلنا بزاف لعابه باللحول هنا تاع مستغالي رقم 10، شلنا بزاف لعابه الاحمر تاع غيليزان، شلنا لعابه تاع معسكر تاع باريكو تاع سيك تاع سعيدة، كاع شلناهم كاع وين ما كاين لعابه. ما تجيبوش، جيبوا الا زوج تاع جواره وفارضينهم علينا بالسيف كيما كنتو فارضينهم في الفريق الوطني في وقتهم. نتمناو ان شاء الله بربي نشوفوا سعدان ما يتفقش مع ناس اللي تحطيم الفريق الوطني الجزائري. سعدان تا رجل حر ونعرفوك من بكري تلتزم الصمت، وقعد خلي الناس كاين اللي تبغيك خليهم يبغوك، خلي ما تخسرش روحك مع الناس اللي جابوك باش يطيحوك على راسك وما عندهم حتى نتيجة، عندهم نتيجة تاع منصب، يحوسوا على المنصب وصايب، ما عندهم حتى خدمة غادي يخدموها. ماجر وسعدان mais تطلبوا بلي تقولوا حنا اللاعب المحلي لازم يكون قريب من المدرب والمدرب يكون قريب منه. تروك انت تدي لعاب محلي تديه دير له stage، قلت لهم لي كل شهر كل 15 jours ندو نقعدوا 7 ايام في رحبه، اللي نقعدوا 7 ايام في نكونوا فريق كبير. والبطوله كي صرا لها البطولة الوطنية تسمى كل سيمانتين انت تدي جواره. دير لهم stage ودير كل خطره تدي joueur دير لهم stage، والبطوله وين تتكمل؟ في اوت. ها انت تبغي la piscine، وين غادي؟ وين تروح تخليهم؟ ثم انت تخدم خدمتك، تدي اللعابه، ومن بعد mais يجي اوت تروح تخلي ال championnat. انت تتفوت اوت، الناس mais تكماسا تكون لعبه début تاع ال championnat 3 ماتش، حنايا هذاك وين نحبسو. لا، ماشي كيما هكا. والمدرب، الناس فاقت، الناس خدمت. المدرب اللي كسر الهضره، انت كل سيمانه تجيبهم تهدر لهم، تجيب بقرة تطور، ها بقرة غادي تهرب وتخليك. داروها وقبلكم وداروها، داروها المصاروه وما نجحوش، داروها التوانسة ما نجحوش، داروها المراركه وما نجحوش. حنا بين نعاودو نولوا الحية اللي ما كناش ناجحين فيها، اللعاب المحلي وتشدوا بالسيمانه وال championnat تحبس. الشيطان، الشيطان، الشيطان. خلوا الناس تخدم، خلوا.